عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 622 ونتابع فيها موضوع تحريم الصلاة بعد الصبح وبعد العصر، والذي يعني قرره البخاري. نحن الآن مع البخاري، حديث البخاري في تحريم الصلاة بعد الصبح وبعد العصر. فالبخاري طبعا تأثر بمالك وقال نفس الكذب دهوت، وحتى يعني جاء حديث من الموطأ، يعني نقل حديث موطأ بنفس الألفاظ، وهو حديث عبد الله كذا كذا أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا يتحرى أحدكم فيصلي عند طلوع الشمس ولا عند غروبها. ونقل حديث لمالك مع بعض التحوير، وهو قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا طلع حاجب الشمس فدعوا الصلاة حتى تبرز، وإذا غاب حاجب الشمس فدعوا الصلاة حتى تغيب، ولا تحينوا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها، فإنها تطلع بين قرني الشيطان أو قرني شيطان. وفي سورة برضو قال صلى الله عليه وسلم: إذا طلع حاجب الشمس فأخروا صلاة حتى ترتفع، وإذا غاب حاجب الشمس فأخروا صلاة حتى تغيب. ونقل برضو البخاري بن مالك حديث أبي هريرة مع تبديل في الإسناد والمتن، وبرضو أن هو النبي نهى عن صلاتين بعد الفجر حتى تطلع الشمس، وبعد العصر حتى تغرب الشمس. وبعدين بقى مش بس نقل عن مالك للأخ البخاري، أضاف بقى، اخترع بقى أحاديث أخرى في الموضوع. مش حد أحسن من حد، من كلهم يعني يتنافسون في الكذب. فأضاف أحاديث أخرى جعل بطولة هذه الأحاديث لعبد الله بن عمر بن الخطاب. منها عن ابن عمر قال: كنت أصلي كما رأيت أصحابي يصلون، لا أنهى أحدا يصلي بليل ونهار ما شاء غير أنه لا تحر طلوع الشمس ولا غروبها. وحديث ثاني ان النبي صلى الله عليه وسلم ينهى عن الصلاة عند طلوع الشمس وعند غروبها. وان ابن عمر كان لا يصلي الى طهر ولا صلاة عند طلوع الشمس ولا عند غروبها وارفع يديه، وكان يصلي ركعتي الطواف ما لم تطلع الشمس. وعمل البخاري احاديث اخرى ونسبها لابن عباس. وعن ابن عباس قال: شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر، أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغيب. الحديث ده مضحك ليه؟ لأن ابن عباس اللي كان لسه عيل صغير بيقول لك: شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر. يعني عمر بن الخطاب جه وجاب معاه أصحاب وراحوا لابن عباس اللي كان وقت لسه عيل صغير، وشهدوا أمام ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صلاه بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغرب. يعني كذب كده فائع وسمج. يعني هل معقول عمر بن الخطاب يجيب ناس ويروح وفد ويروحوا قدام العيل الصغير اللي كان ابن عباس في الوقت ده ويشهدوا قدامه بكذا وكذا؟ وحديث ابو هريره ان الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن بيعتين وعن لبستين وعن صلاتين، نهى عن الصلاه بعد الفجر حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب الشمس. وحديث برضه نسبه البخاري لابي سعيد الخدري انه سمع يقول: سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم لا صلاه بعد الصبح حتى ترتفع الشمس وصلاه بعد العصر حتى تغيب الشمس. وحتى معاويه اللي مش كان له اصلا دعوه بالحديث، واللي هو اسلم عام الفتح كما يعني يقال، والراجل عاش في طول عمره سياسه وحرب ودهاء الى اخره، لكن برضه عملوه برضه راوي للاحاديث. وبيقول لك معاويه قال: انكم لا تصلون صلاه لقد صحبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فما راناه يصليها ولقد نهى عنهما، يعني الركعتين بعد العصر. وبعدين بعد كده البخاري يتناقض في الموضوع. نتعرض لهذا التناقض في الحلقه القادمه ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم احبتي ونرجوكم العزات القرانيه وفي قناه اهل القران وفي موقع اهل القران. لا تنسوا المشاركه بالشير، وعليكم السلام.